اليوم جبت لكم شي اسئلة باش نشوفوا واش كتعرفوا راسكم مزيان ولا لا. The rule is simple، وانك تجاوب على السؤال دغيا بلا تردد. الا ما بقاش راي الناس، واش غادي تختار نفس الاختيارات؟ واش تقدر تفرق بين انت او انت شنو باغيين وشنو التوقعات ديال الناس منك؟ فاش كتقلق، واش كتحاول تعرف السبب الحقيقي ولا غير كدوز الاحساس؟ كتعرف شنو كيفرحك ولا انت متعود على شي حوايج معينه؟ تقدر تجلس بوحدك مع راسك بلا تليفون او مشتتات؟ القرارات ديالك مبنية على رغباتك او لا الخوف ديالك؟ الا شي حد قال لك علاش درتي هاد الحاجه، واش عندك اجابه واضحة ولا غادي تبقى متردد؟ واش كتعرف حدودك، شنو كتقبل شنو كترفض؟ النتيجه، الا كانوا اغلب الاجابات واضحين وبلا تردد، فراك عندك وعي عالي بنفسك. وإلا كان شوية ديال التردد في شي اسئله، فراك مازال ما اكتشفتيش غالبا شي اجزاء من شخصيتك. ولكن الا حسيتي براسك موضر، ماشي ضروري يكون هادشي شي حاجة سلبيه، ممكن هذه بداية انك كتكتشف راسك اكثر.